راح نصيد توتو مالح صغير، طائر النورس، عنده واحد 3 ايام يدور في السيركل هكذاك. ان شاء الله ما يهربش برك. صوروا صوروا، هاو يبان لك. هذا عنده 3 ايام وهو هنا مرمي. دوك نسيو نحكموه، نطلعوه هنا نديروه فوق هذيك الطراسه هذيك، بالك يجوا ليه يديوه ولا يوكلوه ولا على بالك راهو يكون ميت بالشر. نسيت ما نقولوا يا خو. هاي بابا راني لاقيلو راه. او فيبلي راه فيبلي. ما تخافش ما تخافش ما تخافش ما تخافش ما تخافش. تاعك شارجي هذا. يعيط عنده الكرسي. نفيريفيوك يا صاحبي، ما فيه والو، جناحتي complet صحاح. بيعض ماشي parce que يخاف يعض، انا العضه ديالو اللي ما نعرفهاش. ما حبش يطير ذاك. هوب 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 هوب، فيه والو، ماشي مبليسي ما والو. طلقوا فوق هاد la terrasse. Voilà صح بابا صح. كسر راحك كسر. صح بابا كسر راحك. ان شاء الله يبكي هم مضايق كاع عليك. شوف شنو كاك يسي. دوك يجوا ليه يديوه. الله غير كيما قصو. وين راهو؟ خليوه هنا ان شاء الله يجوا ليه. هاي السلام عليكم. انا كاين دوز معنا الله معنا. الله حكي وي. دوك هنايا يقدر يتنفس، يقدر يطير، يقدر يشوفوه، يقدر يسي. كملي قاصر. هكذا رانا درنا له الصوت تاع توتو مالح، ان شاء الله يجوا ليه. شوف شاوي يشوف، شوف شاوي يشوف، راه يحوس عليهم يا.